اهلا وسهلا حمودي في مطعم مقلي باربيكيو في سليمانيا. طبعا قبل لا نبدي بالاكل، اريد اشوفكم الاطلاله اللي صار بهذا المطعم. احلى شيء بهذا المكان يعني عنده اطلالة كلش حلوه، view كلش رائع، وهاي السليمانية كلها قدامكم. ما عدا الاكل طيب هنا، تقدرون تستمتعون بالمنظر اللي صار بهذا المكان. يعني بعد ما يحتاج واحد اذا يحب style كوري يروح لكوريا. لا لا، يجي يمكم. يجي يمنا ويستمتع بالاجواء وباللحم. نحن عندنا اللحم كله fresh، ينذبح يومي. ما شاء الله. يومياً يصنع الدجاج، اللحم كله fresh. حبينا نخلط بين الثقافة تبع السليمانية باللحم المحلي ونجيب الطريقة على طريقه الشواء الكوريه، نعمل فد شيء حلو ومناسب للناس واجواء هادئة وموسيقى. واللي ما يحب المشويات موجود عندهم باقي الاكلات. أكيد. بيتزا. صح. برجر، يعني اي شيء تحب هنا موجود. اكو نقطة انا اريد اوضحها، احنا قبل التصوير فهم هو style هيجي. style نا هيك. إيه. صح. يعني مو يطلع دخان او يكون مزعج الطريقه، لا ابدا، بس احنا حبينا انه نطلع طريقه الشوي من تجي هنا شلون تشوي. لا يا هلا بالسليمانيه. حبيبي. شلون المكان؟ والله مكان كلش حلو. كلش بصراحة حلو. الاكل حاضر، واقعد حتى اني اشوي لك. كل الهلا بيك حبيبي. حبيبي حمودي. يا بعدكم هيك اماكن، ليش ما تسولف لي؟ هاي اول مرة بالسليمانيه يفتح هاي المطعم مثل style مو بس كوري. بالسليماني، انا بكل العراق ما شايف هيك style. هاي المنظر الحلو. يعني بعد يعني سليماني قدامك. ايه. شوف هذا، شوف. انت ملك اللحم، الف عافية. اذا تريد لحم، يعني تعرف اللحم درجه اولى، فلازم يجي يكون هاي اللحم الغنم شيخ حبيبي. اي والله. بسم الله. هنا الوجبات حسب الرغبه، يعني انت بكيفك. ايه. هسه اليوم انا عازمك، حبيت يكون موجود دجاج، منزلين دجاج، واللحم من موجود. يعني انت عازماني. وجايب لك كبده همين. كبده. إيه. يلا كبده كبده، بس كبده مو هو نار ها. يابا عنوانه صار بالسليمانيه، شارع اشتي. شارع اشتي، فوق القصابخانه القبادي، اسمه البناء بناء النازقول، فوقه طابق الاخر، طابق 5، مطعم مقلي. اهلا بكم بكل محافظات. اهلا وسهلا بكل محافظات العراق في السليمانية بمطعم مقلي.